يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم لله أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير وما وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا وكذلك أوحينا وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما القرآن فخر القراء قاری عبدالسلام عزیزی حافظہ اللہ تعالی. فرمایا اہل حدیث قاری عبدالسلام عزیزی صاحب زندہ اہل حدیث قاری عبدالسلام عزیزی صاحب زندہ باد. تاج القراء قاری عبدالسلام عزیزی صاحب. وكذلك أوحينا ولكن جعلناه ونهدي به من نشاء من عبادنا ما
صراط الله أكبر. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. الله أكبر. तरीकी तिलावत हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह. ألا إلى الله تصير الله أكبر. الله أكبر. ألا إلى الله تصير ألا إلى الله تصير بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت الذي خلقك فسواك فعدلك الذي خلقك فسواك فعدلك يا كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون
كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها وما जिंदाबाद कारी अब्दुल सलाम अजीजी साहब जिंदाबाद बरक बरक وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى سبح اسم ربك الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج عظمت قرآن شان قرآن فخر القراء قاری عبدالسلام عزیزی حفظه الله بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى الذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى
فلا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين